بيبو، كان في 2 جاتو بالبراد لعزيمة الليلة، ليه بعد في واحد؟ بيبو كان في 2 جاتو لعزيمة الليلة، ليه بعد في واحد؟ لأني ما شفته، أكلت هيديك بس هيدا ما انتبهت له، ما بعرف.